دمرت لي حياتي، الكلمة ذي ما تعدتش عليا، فهمتها؟ بطبيعة عشتها انا وما زلت نعيش فيها. بكري نبدا لك بطفولتي عادية كي اي صغير، كنت من النجباء حتى لل sixième نقلت ال collège. حسيت روحي كل يك يعني بعيد على مراقبة الدار، و en plus كي في القرية اللي نسكن فيها يعني ما عنديش شكون يراقبني، شكون ينصحني، شكون كذا. بابا خدام نهار يخدم ويروح. دهورت شوية معدلاتي، mais مازال ça va، نجحت septième، huitième، neuvième. عام ال neuvième برمجنا كلي حب الطلاع، راهو اول مرة في حياتي برمجنا في جلسه خمريه، ثمانية من الناس شربنا. انا بطبيعتي مش مستانس، مدولي اشرب، مدولي اشرب، فقدت الوعي. بعد عملوا لنا المجلس التربيه، كي دخلت التلامذه هزوني لوسط ال lycée، دخلوني لداخل. انا طرد نهائي، بطلت القراية بطبيعته. بابا عامل يومي، يعني مش بناي، عامل يومي، هزني معاه. ما عنديش جهد وقتها باش نخدم، وبديت كيما نرجع الحب للاطلاع، بديت نخلط في اكبر مني، عباد اكبر مني في العمر. كي لك وقتها لا، اما بعد ما فت الانحراف دخلت في الاحتراف. قلت لك دمرت لي حياتي، الشيء اللي عملته ذاك دمر لي حياتي تو، فهمت؟ يعني انت بكري تونا مثلا بدني مشوه، بدني مشوه، كنت بكري ننظر له انا في الكراكه وقت اللي انا صغير، اللي شانق خالته ننظر له سوبرمان، واللي قاتل خوه نخزر له باتمان. يعني فهمت؟ تاثرت بك العالم هذاك. حتى كي ضربت روحي الرافي، واحد مش حاب يقابل طبيب يضرب روحه، ضربت روحي، يعني كلها تقليد اعمى. مثلا هاني الرفيق انا يعمل لي جون تدرشنيه ويحكي على الحبس، حاجة ما يعرفهاش. انا مثلا العبد لله ومن بعد هاو عديت قرابة 7 سنين، هاو درت يجي ثمانية حبوسات، درت درشنيه في الجمهوريه، تمرمدت انا، خرجت ببدن مشوه، باسم مشوه، ما نجمش نعمل حتى relation مع طفله. انا ننصح المراهقين هذوما، راهو صحيح يعرضوك عباد باش ينصحوك وباش يقولوا لك رد بالك وكل شيء، لكن المراكب اللي باش تحسوا انت ما يحسوا معك حتى حد. انا لتو مثلا باش ندخل للدوش، انا انسان، كيفاش نفسرها لك، انا انسان مش طايق روحي.